السلام عليكم ومرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد على قناتي وقناتكم باتيس نور. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه ديالنا ديال اليوم غادي يكونوا زوج ديال الشكيلات جا عليهم طلب بزاف في الخاص، فعلاش لا نشاركهم معكم اليوم. الشكيلات ديال اليوم غادي يكون البريستيج اللي فيه الكاجو، وكذلك البريستيج اللي فيه القرقاع. فغادي نشوفوا خليط واحد ولكن اكثر من وصفه، ممكن يكونوا زوج ممكن يكونوا اكثر على حسب. فنخليكم معايا للاخير باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. السلام عليكم. نبدا ندوزو نشوفوا الطريقه ديال التحضير ديالنا ديال اليوم. كيف ما كتشوفوا معايا المكونات اللي غادي نحتاجو في هذا البريستيج ديالنا ديال اليوم هي هذه اللي واضحه امامكم. هنا عندي بياض البيض، عندي هنايا السكر كلاصي، عندي القرقاع اللي هو مطحون غبره، عندي هنايا الدقيق، وعندي لو بوغ نوازيت، الفاني، تريمولين ولاغوم ديال الكافي او الكراميل اللي كتفضلوا نتوما. بون كلشي دابا كيعرف الطريقه ديال التحضير الفينونسي. الوغ انا غادي نعطيكم بعجاله. مثلا بالنسبه للزبده نوازيط، هو كناخذوا كونتيتي ديال الزبده كتكون اكثر من هذيك اللي مطلوبه ليا في الوصفه، حيت ملي كندوبها كتنقص الكميه. دونك انا الا مطلوب مني 50 غرام ديال الزبده، انا غادي ندوب واحد 60 65 غرام، باش في الاخير ملي كتذوب وكتبدا كتحمر ما كنحرقوهاش، كنحصلوا على زبده فحال هكا. كنعبروا هذيك الساعه كنعبر الكونتيتي اللي مطلوبه مني. بالنسبه القرقاع معروف ان الا طحناه ما غاديش نحصلوا على بودره، لانه كيتعلق. دونك اشنو كنديروا؟ باغ اكزومبل عندي هنايا انا مثلا 50 غرام ديال السكر. الوغ من هاد ال 50 غرام اللي عندي ديال السكر كناخذ منها واحد المعلقه كبيره ولا زوج، كنديرهم مع القرقاع وكنطحنهم بجوج بيهم باش كنحصل في الاخير على بودره فحال هذه اللي كتشوفوا معايا. الدقيق وبياض البيض راه صافي، راه كلشي دابا كنعرفوا كيفاش كنحضروا لي فينونسي. فغادي نقولوا بسم الله على بركه الله وغادي نبداو. هنا كما كتشوفوا دائما في لي فينونسي كناخذوا النواشف هما الاولين كندمجوهم مع بعضياتهم. فوالا، اذا هنا كيف ما كتشوفوا غادي نقرب لكم باش هانتوما البنات. هنا خديت النواشف يعني الدقيق، الكركاع، السكر كلاصي، كناخذهم بهذه الطريقه كندمجهم مع بعضياتهم صافي، وكنضيف عليهم لا تريمولين اللي عندي. فوالا، عندي هنا لا تريمولين، انا غادي نوريكم القياس، يعني تقريبا واحد نص ملعقه ديال لا تريمولين. فوالا، وكنبدا كنضيف هنا. ضفت بياض البيض وغادي نخلط. كيبقى ليا الزبده، وعندي هنا الفاني، وعندي لاغوم ديال الكراميل. هادو غادي نضيفهم حتى نقسم الخليط. واحد غادي نضيف ليه لاغوم ديال الكراميل، وواحد غادي نضيف ليه لاغوم ديال الفاني. فانا غادي ندمج هاد المكونات ونرجع نتلاقى بكم. فوالا البنات، كما كتشوفوا معايا هذه هي المكونات من بعد ما دمجت ما بيناتهم بهذا الشكل هذا اللي واضح لكم. صافي، في هذه الاثناء هذه غادي نضيف الزبده، وهنا اؤكد ان خاصها تكون الزبده من اصل حيواني. وفاش ندوبوها نخليوها جانبا حتى كتبرد، يعني تبرد لينا تماما عاد نخدموا بها، ما نخدموش بها وهي سخونه. هاد التفاصيل اللي هي اللي كتشوفوها نتوما بسيطه راه كتدير فرق في النتيجه، في النتيجه النهائيه. هنا كما كتشوفوا كندمج. فوالا، فوالا البنات، هذا هو الخليط اللي كنتحصلوا عليه، كيكون بهذه الكيفيه كما كتشوفوا. كنتمنى انه يكون واضح لكم. هنا صافي خلاص، راه باينه المراحل. غادي نقسم الخليط ديالي على زوج كيف ما قلت لكم. واحد غادي ندير ليه لاغوم ديال الكراميل، وواحد غادي ندير له الفاني،
وغادي نديرهم في بوش وغادي نحتفظ بهم في الثلاجه ليله كامله، ونرجعوا ان شاء الله باش نكملوا الوصفه ديالنا. رجعت معكم مره اخرى. كما كتشوفوا معايا هذا هو الفينونسي اللي صوبنا مع بعض واللي قسمناه لزوج ديال الاقسام. هذا الفينونسي اللي صوبناه بالمذاق ديال الكراميل، وهذا اللي نسمناه بلا غوم ديال الفاني. كما كتشوفوا فالخليط ديالنا ديال اليوم ممكن اننا نخرجوا منه عده اشكال، يعني كتبقى كل وحده والابتكار ديالها. فبالنسبه لي انا اليوم غادي نخدم معكم الشكيلات اللي شفتوا معايا في الصفحه. فاول شكل غادي نخدموه بالفينونسي اللي بمذاق الكراميل كيتخدم. انا خدمته في هذا السيليكون هذا، غادي نخلي لكم الريفيرونس ديال السيليكون اللي غادي نخدم به في صندوق الوصف بطبيعه الحال. فغادي نقولوا بسم الله وكنبداو كنعمروا. بالنسبه للعماره ديال المول ما كنعمروهش كامل، كنعمروا فقط الثلثين او النصف ديال المول. هانتوما غادي تشوفوا معايا يعني شحال خاص يكون فيه. هذا الفينونسي بالقرقاع راه كيجي لذيذ وكيجي رائع بزاف، فكنتمنى ان كلكم تجربوه ان شاء الله. كيف ما غادي نشارك معكم وصفات اخرى باذن الله. فهنا كما كتشوفوا كنعمر بهذه الكيفيه. بالنسبه للخليط اللي عطيتكم راه كيخرج تبارك الله. حنا دابا كتشوفوا معايا راه قسمته على زوج. فوالا كما كتشوفوا. الوغ البنات من بعد ما كملنا الخليط الاول وضعناه في المول، هنا غادي ندوز نحضر معكم الشكل الثاني من اشكال الفينونسي اللي اختاريت لكم من هذا الفيديو. فغادي نخدموه في هذا السيليكون هذا ديال هاد لي كوب بحال هكا كما كتشوفوا. كيجي على هذا الشكل هذا. الريفيرونس ديالو هو اس اف 105 اس اف 105. فغادي ندوزو نقولوا بسم الله وغادي نبداو. فوالا هذا كنعمروا كذلك فقط النص ديال المول. هانتوما غادي تشوفوا فقط النص ديال المول. بالنسبه لهاد الفينونسي اللي كنخدموه في هاد الكوب هكايا راه كيتنفخ شويه. رجعت معكم مره اخرى باش نكملوا الفينونسي ديالنا اللي بدينا مع بعض. كيف ما كتشوفوا هادو هما الشكالات اللي اقترحت عليكم في الفيديو ديال اليوم. غادي نشوفوهم مع بعض، غادي نشوفوا الطريقه ديال التزيين ديالهم. غادي نوريكم الفينونسي الاول او الشكل الاول كيكون على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا امامكم. شوفوا لي الارتفاع ديالو. هذا الفينونسي ما خصوش يكون عالي بزاف لان مازال غادي نزيدوا ليه حوايج اخرين. وهذا الاخر شكل اخر اللي صايبنا مع بعض كذلك. هذا لي كوب راه غادي تلقاو الريفيرونس ديال هذا الشيء السيليكونات اللي خدمت بهم في صندوق الوصف كيف العاده. هنا كما كتشوفوا معايا بالنسبه للشكل الاول اللي غادي نصاوبوا مع بعض غادي نحتاجوا ليه الكاجو اللي كيكون محمر في الفرن بهذا الشكل هذا. يعني الحبه كامله ماشي النص، حبه كامله كتكون محمره في الفرن. وغادي نحتاجوا الكراميل شوكولا اللي غادي يظهر امامكم الان الرابط ديالو بالنسبه للبنات اللي بغاو يحضروه. في هذه الوصفه هذه ضروري اننا نحضروا الكراميل هذا. ما يمكنش نديروا نيسلي لان حنا محتاجين واحد الكراميل اللي تيكون القوام ديالو متماسك. لهذا انا كنخدم بالكراميل او شوكولا اللي كنخدموا بالشوكولا غيش والكريم فريش. يعني كيجي شي حاجه اللي راقيه بزاف يعني كيجي زوين. بالنسبه للشكل الثاني اللي كتشوفوا معايا هاد لي كوب اللي صوبنا مع بعض كما كتشوفوا هنا انا درت لهم واحد الحفيره كنديروها هكايا بهذا الشكل هذا. كندوروا حتى كنخويو هاد البلاصه هذه. الوغ بالنسبه لي انا اليوم هاد الشكيل هذا غادي ندير فيه في هاد الحفيره اللي الوسط غادي ندير فيه الكراميل. نورمالمون في الوصفه اللي في الصوره عفوا اللي شاركت معكم كنت خدمت بواحد لاباط او واحد الكريمه كتباع جاهزه عند بائعي مستلزمات الحلويات. راه كيكون مكتوب عليها كيندر.
هذيك هي اللي كنت درت هنايا الوسط. مي دابا ما توفرتش عندي، فغادي ندير الكراميل. بالنسبه لكم نتوما الا توفرت عندكم ديروها احسن واحسن، لان كتجي صراحه المذاق ديالها زوين ومتواتي مع المكونات اللي غادي نخدموا بها اليوم. الوغ هذا غادي نعمرو كما قلنا هاد الحفيره هكا بالكراميل. غادي نغوبيوه في شوكولا فيريرو، يعني الشوكولا مخلط مع اللوز كونكاسي محمر. وغادي تشوفوا معايا باقي المراحل ديال التزيين ديالو. فنقولوا بسم الله على بركه الله ونبداو. اذا غادي نبداو باول شكل. غادي نحاولوا اننا نقطعوا واحد هذا تكون شويه دايره، يعني تكون شويه غليظه. هي راه شويه كتعذب، مي حنا غادي نشوفوا كيفاش نديرو باش لان انا شويه باقا عندي جامده. غادي نوريكم واحد الحبه وغادي نقطع حتى تطلق ليا شويه، لان كما كتشوفوا هنايا هي انا باقا عندي جامده. هانتوما شوفوا البنات الفينيسيون، كنسد من هنايا وكنسد من هنايا، يعني شوفوا ليا كيفاش كتجي. كناخذ هاد الحبه اللي عندي وكنستفهم هنايا بهاد الكيفيه. هانتوما البنات كنضغط عليهم باش كيثبتوا في مكانهم هنا كما كتشوفوا، يعني بهاد الطريقه. هانتوما انا راني سديت هنايا بالكراميل ودفعته شويه للوسط باش الحبه ديالي كتجيني مفينيه مزيان. هنا كما كتشوفوا كيكون هذا هو الشكل ديالها. بون هاد البريستيج هذا باش تجيكم الفينيسيون ديالو مزيانه، يعني شي حاجه اللي طوب. نورمالمون كنصوبوه على هذا الشكل هذا وكنستفوه في واحد الطاوه وكندخلوه للمجمد واحد نص ساعه باش هذا الكراميل هذا كيرجع كيقبض راسو، باش ملي كنكلاصيوه بالشوكولا ما كينزلش لينا. هادشي اللي كاين. دونك انا حيت التصوير غادي ندير معكم هاد الحبه وغادي نكمل الاخرين خارج الكاميرا. دونك نقولوا بسم الله. كنوضعها هكايا، انتما غادي تشوفوا بهذا الشكل هذا. وكنضرب مزيان باش كيهبط ليا هذاك الزائد ديال الشوكولا، وكنمسح الحلوه على هذا الشكل هذا. شوفوا معايا كيفاش كتكون فحال هكا كما كتشوفوا معايا صافي. وكنوضع في الورق بهذه الطريقه هذه، وكنكمل باقي الكميه بنفس الطريقه باش تشوفوا مزيان. هانتوما كناخذ كندور بهذه الطريقه. اذا هنا كتكون تشكلت ليا واحد الكره. كناخذ هنايا الكراميل وكنعمر. هانتوما بهذا الشكل هذا. دونك هنايا غادي نحتاجوا اننا غادي نديروا الشوكولا اللي غادي نديروا فيه اللوز. باش ها هو اللوز كما كتشوفوا معايا هنا راه محمر، واخا كيبان لكم بيض مع الكاميرا راه محمر، يعني ناشف مزيان في الفرن. كنضيفوه لهاد الشوكولا هذه وكنكلاصيو بها. فنورمالمون ملي كتكون عندكم خدمه فحال هذه كنكملوا هادو اللي هما بالشوكولا سامبل، يعني اللي ما فيهمش اللوز، عاد كنمروا كنفينيو الشكيلات الاخرين اللي هما كيكون فيهم اللوز. فانا غادي نكمل هادو وغادي ندوز هادو كذلك في الشوكولا ونرجعوا نتلاقاو باش نكملوا الفينيسيون ديالهم. هنا كما كتشوفوا معايا رجعت معكم مره اخرى باش نشوفوا الشكيلات اللي حضرنا مع بعض. هذا هو الشكيل اللي صوبناه على طريقه ديال هكا لي كوب في المول ديال السيليكون، كيجي على هذا الشكل هذا. وهذا بطبيعه الحال اللي صوبناه بالكاجو والكراميل، حتى هو كنتمنى انه يكون واضح ليكم. كيجي على هذا الشكل هذا. شوفوا معايا لا فينيسيون انتم البنات، كيجي على هذا الشكل هذا. الوغ بالنسبه لهذا الشكل هذا غادي نحتاجوا ليه الكاناش ديال الشوكولا اولي. دائما البنات نعطيكم واحد القضيه نتكلموا عليها. فاش تكونوا كتخدموا
حاولوا انكم ما تخلطوش الالوان. يعني مثلا انا هنايا درت هذه الحلوه هذه اونغوبي بالشوكولا اولي فيريرو، فالا بغيت نخططها خاصني نخططها باللون في اللون، ولا بغيت ندير لها كذلك الغاناش خاصني ندير ليها الغاناش بالشوكولا اولي ماشي بالشوكولا نوار. هكايا باش كنبقاو غاديين في نفس اللون وكيجي داكشي زوين وكيجي متول. يعني داك العشوائيه ديال مثلا انا هذه دايره لها شوكولا اولي ونخططها بالنوار او نخططها بالابيض، او انا بالنسبه لي هذاك الشيء ما كيعجبنيش. يعني الصراحه انا نتكلم على نفسي ما كيعجبنيش. دائما حاولوا انكم اللون في اللون. يعني تنتمنى انك الفكره تكون وصلت لكم. غادي نقولوا بسم الله. هنا عندي غاناش شوكولا اولي. بالنسبه للطريقه ديال تحضير الغاناش شوكولا اولي فهي كالتالي: كناخذوا 100 غرام ديال الكريمه كنسخنوها، كنوضعوا فيها 200 غرام ديال الشوكولا اولي. من الاحسن انكم تخدموا بالشوكولا غيش، يعني كيجي في الغاناش كيجي بنين ماشي بحال السكر شوكولاتي. هذه هي المعلومه اللي بغيت نعطيكم. فكناخذوا الحلوه ديالنا هنا كما كتشوفوا وكندير واحد الغوزاج هكايا. شوفوا معايا، يعني راه ماشي شي حاجه، يعني كتجي بهذا الشكل هذا. وهنا عندي نوا دو بيكون اللي كما كتشوفوا انا بالنسبه ليا كندهنو بالخليط ديال الجليكوز والناباج وكنسرحو في الطاوه ديال الفرن وكنخليه هكايا حتى كينشف كيعطيني. اذا هنا كما كتشوفوا معايا كتكون على هذا الشكل هذا. غادي نعاود معكم واحده اخرى. هانتوما كناخذوا الكلاش كنوضعوا بهذه الطريقه هذه هكا واحد الوريده بالكلاش وكنقطع، كتجي على هذا الشكل هذا. هنا ممكن انكم يعني تكتفيوا بهذه المرحله اللي كتشوفوا امامكم. انا بالنسبه ليا غادي نزيد نزينها بهاد الحبيبات ديال النوا دو بيكون بهذا الشكل هذا. كتجي على هذا الشكل هذا البنات كما كتشوفوا معايا. دابا غادي نمروا نشوفوا الشكل الثاني باش ما نطولوش بزاف في لا فيديو. هنا كما كتشوفوا معايا البنات راني بديت ديجا كنفيني في البريستيج ديالنا هكا. كنديروا له خطوط هكا بالشوكولا. دائما كما قلت لكم كنبقاو اللون في اللون باش كيجينا خدمه راقيه وكتجي بريستيج، يعني ما كتجيش داكشي من هذا. المهم كما كتشوفوا هنا كنحاولوا ان الخطوط يكونوا رقاق، يعني ما نديروش خطوط اللي هما يكونوا غلاظ. هنا طبيعه الحال اللي غادي يسولني هنا كنخطط بالباطا كلاصي شوكولا اولي. انا كل هالحلوه اللي كنخدمها يا اما بشوكولا غيش يا اما بلا باطا كلاصي. ما كنخدمش بكالا، ما كتعجبنيش، ما فيهاش المذاق. هنا كما كتشوفوا كنهزوا الحليوه ديالنا صافي وكتكون على هذا الشكل هذا اللي واضح امامكم. لان دابا الحال بارد راه غير كنخططوها دغيا كتجمد. هانتوما فوالا صافي هادشي اللي كاين. نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوهم في صحن التقديم، نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. فوالا وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا ديال اليوم. هذا هو الشكل النهائي ديال الفينوسي اللي حضرت معكم بخليط واحد. حضرنا جوج ديال الشكيلات. كنتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم واستحسانكم. ما تنسوش انكم تضغطوا على زر لايك وكذلك مشاركة الوصفة مع احبابكم ومع اصحابكم. كنشكركم على حسن المتابعة ودمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة.